مرحبا بكم في هاد لا نوفيل فيديو دو كوتشينغ لو كوتشينغ اللي خاصكم باش تعيشوا الحياة و لي زافير اللي بغيتو. راكم طلال قريشي، je suis coach, stratège en leadership et développement humain. Je suis aussi le fondateur du programme Coaching Intelligence Academy. في هاد لا فيديو غادي نشوفوا كيفاش ندير باش نكون ما بين لي توب ميور فوندور، كيفاش ندير باش نبيع، شنو هما لي ميور تكنيك، شنو هما لي ميور astuces، شنو هما les meilleures méthodes pour réussir vos ventes. Je forme des centaines de commerciaux chaque année وكنلقى عندهم بزاف ديال المشاكل. نقدر نلخص لكم هذوك المشاكل في 4 ديال الحوايج. الحاجه الاولى هي ما كيبغيوش لو برودوي ديالك. كيفاش انت بغيتي تبيع لو برودوي ديالك وانت ما كتبغيش؟ كيفاش بغيتي واحد لو كليون يبغي لو برودوي ديالك وانت اصلا ما كتبغيش؟ La deuxième des choses, il y a la confiance en soi. بنادم vendeur ما كيبيعش حيت ما تايقش في راسو، كيخاف يقول لو بري. انا اللي غنقول للكليان بيع يتفهم، لا يقول لي لا خصك La confiance en soi مهمة باش تبيع. La troisième chose, il y a l'énergie. إلا ما كنتيش ناعس، إلا ما كنتيش واكل مزيان، إلا ما كنتيش دير سبور، إلا ما كنتيش اون فورم، ما تكونش énergétique. Alors pour vendre, خاصك تكون énergétique. Pour conseiller ton client, il faut être énergétique. Boum boum boum, مشي نشوف le client ديالي. Après, la quatrième chose, il y a l'engagement. La méthode VCA, volonté, courage, action. L'engagement, il y a تندير الحوايج، l'autodiscipline. Je fais ce que je dois faire sans se demander si j'ai envie ou non. ما تناقش مع دماغي. Je ne négocie pas avec mon cerveau. Après غندوزو لواحد لا بارتي اللي تتكون قبل لا فونت. مازال ما وصلناش لا فونت، شي راجعوا بيه. Une partie قبل لا فونت هي la préparation psychologique. تنبريباري لو سيستيم كوغنيتيف ديالي انني نبيع، انني نكون لو توب ميور فوندور. نبريباري لو سكريبت فين كاين لو برودوي ديالي. نبريباري ان اوتر سكريبت اللي فيه لي ريبونس او كيسيون. باغ اكزومبل ملي يقول لي الكليان لا غالي، غادي نعرف كيفاش نجاوب. وكنسمع ديما دي كوميرسيون تيقولوا نو سي با شير. مثلا الكليان تيقول لهم سي شير، تيقول له نو سي با شير، ولا سي شير بارابور ا كوا مسيو. تينوض يدابز معاه. هذاك الشيء القرايه ديال لي فرانكوفون. سالينا استا لا بيستا سالينا سي شير. مثلا ان كليون يقول لكم سي شير، je comprends monsieur فلان. ديما بيرسوناليزي لو كليون. Je comprends monsieur فلان que le tarif vous semble un peu différent, mais aujourd'hui vous avez كدا وكدا وكدا. ونهضروا على لي سيرفيس، على لي كاليتي. لونتربريز ديالي كتساعد لي زوتر انتربريز في هاد الشيء هذا، soit pour les scripts, soit pour former des commerciaux. حيت واخا يكون عندك احسن برودوي في العالم، الا ما كانتش عندك هذيك لا بيرسوازيون، الا ما كانتش عندك هذيك لا فورماسيون، هذوك لي استراتيجي، ما تبيعش. دابا ندوزو لا فونت. واخا راه كاين بزاف ديال الحوايج قبل لا فونت، المهم ندوزو لا فونت. Pour la vente, عندك هذوك لي 20 premières secondes. لي 20 premières secondes هما اللي فين تدير لا مواتي دو لا فونت ديالك. يعني هذاك لا كو ديالك، هذاك لو سورير ديالك، هذوك لا سيمباتي ديالك، هذيك لا كروش ديالك، هما اللي كدير بهم 50% من لا فونت ديالك. من بعد تجي لا ديكوفيرت افيك دي كيستيون. كاينين هكايا ديال لي كيستيون اوفيرت، كيستيون فيرمي، كيستيون التيرناتيف، كيستيون بروفوكونت وسير بزاف.
وكل وحده وقتاش تطرحها على حسب، راه ماشي غير تنسولو. راه كاين اللي تيسولني باش تخدم ولا تيقول لي صيفط لي تصاور ديال لاجوندا كوتشين باش يعرفني كيفاش الطريقه ديالي، ولا انا اللي في قلبي على فمي غنقولوا لكم. انا جو ترافاي افيك المايوتيك ديال سقراط، لار دو بوزي لا كيسيون، تستعملوه في لي فونت حتى هو. الوغ لي كيسيون مهمين بزاف، مثلا دي كيسيون فيرمي، بغيتي شورت وي ولا لا. كيسيون التيرناتيف، واش بغيتي حمر ولا ازرق، واش بغيتي خضر ولا صفر. ابخي كاينه واحد لا ميثود بور ريفورمولي، كروزي ريفورمولي اي فاليدي، سي ار في، لا ميثود سي ار في. حيت لا فونت بحال واحد السيد في واحد لابارتمون وخصك تشدو، غيدخل لك من البيت نعاس، تمشي له بيت نعاس، يمشي لك الطواليط، تمشي للطواليط، يمشي لك الصاله. الوغ جو فيرم شاك بورت، اي بور سولا كاينه لا ميثود في ار سي، باردون سي ار في، كروزي ريفورمولي فاليدي، سد الباب، كروزي ريفورمولي فاليدي، سد الباب. توجور كيما قلت بيرسوناليزي لو كليون، توجور بيرسوناليزي لو كليون. Alors quand je reformule, quand je creuse, quand je fais هاد الشيء هذا كامل، تتجي الوقيته باش غندير لوفر ديالي، ولوفر ديالي على حساب لو كليون، حيت كاينين دي كليون اللي عنده لورغوي. مثلا تقول له هذا راه سولد، ما يحملكش، هو خصو برودوي يكون ديالو بوحدو. ولا كاينين دي كليون اللي تيبغيو لا كاليتي، ولا كاينين لما كان سولدي الحاجه سولدي ما ياخذهاش من عندك. الوغ على حساب لو كليون تدير لوفر ديالك، تقول له فوالا ها شنو غنعطيك، ها شنو عندك، وها شنو هادشي كامل غير بقدا وقدا. الثمن ديما هو الاخر، ملي تيكون الثمن ديما هو الاخر تنقول له واش بان لك، اسكو فو بونسي، تتسولو. ابخي تجي لي زوبجيكسيون، كاين اللي يقول لك لا انا مشغول، لا غالي، لا ما عنديش الوقت، لا ما خصكش زعما ترياجي افيك ايموسيون، بالعكس خصك تفهم. غير هما كاينين دي زوبجيكسيون اللي تيكونوا سانسير، دوطخ نون سانسير، كاينين فوندي نون فوندي، على حساب. ديك الساعه tu passes au traitement d'objection. pour les traitements d'objection c'est كيف بحال اللايكيدو، تنمشي مع لي كليون. مثلا يقول لي لا انايا مشغول، حتى من بعد بسلامه نقدر نقول ليه وي سي فلان، عارف انت انسان مهم وهادي ومشغول وهادي وهذا، كونت اسكو فو مو كونسيي دو فوز ابلي ديبي دو سيمين، فان دو سيمين، ماتيني، فان دابري ميدي. ولا مثلا يقول لك راني خصني مثلا نتشاور مع المراه، غتزيد تهضر معاه، غتشوف شنو هو، واش ديجا فاهم اي. كاينه واحد لا تكنيك ديال لا ميثود زوينه ديال ارسطو، ديال لا بيرسوازيون، الاقناع، ليتوس باتوس لوغوس، بلا مورال، بلا ريزون، بإن هيستوار، تتعاود إن هيستوار. وكاينين دي سين كو لو كليون مهتم. لو كليون باش يكون مهتم كيسول على لو بري. لو كليون باش يكون مهتم تيسول على ان ديتاي، كيسول على ان غارونتي، على ان سوبليمون. وفي هذه اللحظه كتعامل معاه بحال لو برودوي ديجا ديالو، غتضرب معاه في حوايج اخرين. يعني هذيك الساعه دوز الابسل كروسل. مثلا هو ياخذ ان تليفون، غتقول له ابار تليفون شنو تاخذ، كاينين واحد لي زيكوتور اللي تيمشيو مع الايفون مثلا. هادو كاملين دي تكنيك، وكاينين دوطخ. ما نقدرش نقول هادشي هذا كامل في هاد لا فيديو. نتوما شوفوا انا فين في الزنقه حدا البحر، en plein public, la confiance en soi. نبيع vendre